والشمس وضحاها الله أكبر كبيرا والقمر إذا تلاها والنهار إذا والشمس وضحاها الله أكبر والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا والسماء وما بناها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها صدق الله العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على